إذن القرآن شو يقول؟ واجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض. احمل أخاك على 70 وجه، 70 عذر، فإن لم تجد، دققتهن 70 عذر ما بهن مجال، فقل لعل له عذرا لا أعرفه. إذا متوازي إلا تعرفه ولا تعرفه، مو الله ما يسيلك عليه، مو مسؤوليتي. لكن احنا نريد نجيب جهنم نحطها بزياقنا، مو واحد يريد يتعرض للمسؤولية الإلهية. أو أنت تدري الآن مسائل التشهير والتسقيط قائمة على قدم وساق، وحقك الآن أكبر شخصية إذا تريد تسقطها بعملية بسيطة بالانترنت، عملية بسيطة تجيب لك صورة منها، تحط لك منها، تدبلج، ترتب، تنزلها، ومن الصبح وإذا بالشباب بالموبايلات شفت سمعت هذا هيجي. لا إخوة دقق، يجوز هذه وراها مؤامرة، وراها إصبع، وراها أيادي خبيثة صاغتها، مو المفروض هالشكل.